السلام عليكم البنات. اليوم غنقدم لكم ان سالاد، هي اون سوب سالاد، صوبه شلاضه كتكالكه مقبله بارده منعشه لواحد الدرجه كبيره بزاف. وعلاش ما تكونش منعشه؟ وهي غادي يكون فيها الليمون والحامض، لو كونسونطري د الليمون ولو كونسونطري د الحامض، يعني مركز الليمون اللي هو مركز البرتقال ومركز الحامض. هاد مركز الحامض والليمون للاسف ما غنصاوبوش قدامكم، لان انا ديجا عندي، وهو ما عمرو كنصاوبوه في الصيف، كنصاوبوه الوقت اللي تيكون الليمون والحامض موجود ورخيص الثمن، فكنشريو كميه كبيره وكنصاوبوها وكتبقى كندوزو بها الصيف، لان في الصيف تيكون الليمون وحامض غالي والثمن ديالو عالي بزاف، حتى الجوده ديالو ماشي حتى تما، فكناخذوا الليمون في الوقت اللي تيكون موجود ورخيص، لا هو ولا حامض. المهم اللي عنده المركز ديال الحامض المركز ديال الليمون البرتقال، هاد الشلاضه غادي تعجبو بزاف وغادي يتمتع بها في هاد الصيف، وما تنظنش ما غتعجبوش، بل بالعكس غتعجبو بزاف وغيبقى يتمتع بها يوميا ويديرها يوميا، لانها سهله وبسيطه ولكن لذيذه بزاف ومنعشه لواحد الدرجه كبيره بزاف. الا كنتي برا ودخلتي وكليتي منها تعطيك واحد الانتعاشه، كتحس بواحد السعاده كبيره بزاف وانت كتاكلها. ايوا المهم على بركه الله غادي نبداو نقولوا اشنو عندنا بعدا ديال المواد. عندنا لو كونسونطري ديال الليمون، كونسونطري ديال الحامض، واحد شويه ديال القشره ديال الليمون، لان حتى هي كتكون عندنا معسله، كنحيدوها من العصير ديال الليمون ملي كنصفيوه، اللي فايتلو دار الكونسونطري ديال الليمون والكونسونطري ديال الحامض غادي يفهم اشنو كنقول. وعندنا القزبر ضروري ضروري ضروري. المهم هاد الكونسونطري ديال الليمون وديال الحامض، اللي ما عندوش وما كيعرفوش غير يعلق تعليق يقول لي انا ما كنعرفلوش وبغيتك تصاوبيه لينا ونصاوبوا له، ما غيكون لا غالي عليا ولا غيغلى عليه في وجهكم ولا حتى شي حاجه. كل ما هو بغيتوه انا بالنسبه ليا رخيص في وجهكم غادي نصاوبو لكم، ولو هو غالي غنصاوب واحد المقدار قليل، لانني انا عندي ديجا موجود ومتوفر، ما غيمكنش نعاود نصاوبو، هو ديجا عندي. ولكن الا بغيتو نتوما نصاوبو لكم غنصاوبو لكم من طبيعه الحال ونوجدو على قبلكم باش تعرفوه، لان الصيف هذا كيخص الانسان يتمتع بحويجات اللي هي فخاش، اللي هي يعني مناسبه لهذا الوقت ويتمتع بها هو ووليداتو. عندنا واحد الخياره ما كاملاش، عندنا تفاحه خضراء، وعندنا واحد الخيزويه او جوج موين. هاد الخضيره ديالنا غادي نقيوها ونقشروها كيف كتشوفوا، وغادي نحكوها في الحكاكه الغليظه، عاد نخلطوها مع هذاك كونسونطري الليمون وديال الحامض. وانا غادي ندير كلشي هادشي امامكم وغتشوفوا كيفاش كنوجد هاد الشلاضه، وما صعيباش نهائيا. هو اللي يعني ضروري خاصو يكون ويمكن يكون شويه ما كاينش هو الليمون والحامض، الكونسونطري ديال الليمون والكونسونطري ديال الحامض. اما ما باقي التفاح مع خيزو والخيار راه موجود في كل وقت ماشي مشكل. دونك دابا غادي نبداو نوجدوا الشليضه ديالنا، راه ساهله مهله، ساهله بزاف كاع. التفاح ديالي هانتوما نقيتو، دابا غادي نحكهم في الحكاكه الغليظه ونتلاقاو. اذا انا رجعت معكم من بعد ما أنا حكيت الخضر والفاكهه ديالي والخضر في نفس الوقت. هانتوما راه كتحكوا في الحكاكه الغليظه
انا نوريها لكم كاع. ها هي هاد الجهه هادي، هاد الجهه هادي هي اللي تنحكو بها باش ما تجيش رقيقه بزاف. اللي بغى يحك في هاد الرقيقه يحك، ولكن راه احسن كتجي هكايا باش كتجي باينه شويه وكتجي في نفس الوقت في المنظر ديالها في كلشي زوينه. المهم دابا شنو بقى لينا الا نكبوها فوق هذا الربيع اللي هو القزبر وهذا الحامض وهذا الليمون. عاودتها لكم بزاف هاد القضيه الحامض مع الليمون، ولكن راه كتجي يعني عجيبه لواحد الدرجه لا تتصور. ولعلمكم مع كل تواضع، هاد الشلاضه من ابتكاري ومن دماغي، انا اللي فكرت فيها وابتكرتها، وزعما وخرجت شي حاجه صعيبه واعره شي حاجه صعيبه، يعني شي حاجه زوينه شي حاجه صعيبه لا حتى حاجه ما صعيبه، شي حاجه زوينه بزاف بزاف بزاف. ولكن ملي غتجربوها ان شاء الله عاد غتعرفوا علاش انا كنشكرها لهاد الدرجه. غادي نجيب واحد المعلقه باش نحرك هاد الشيء. هي شفتوا هذاك خيزو اللي حطيت جوج خيزويات ما احتاجيتهمش كاملين، راني احتاجيت غير خيزويه وحده من الحاجه، ماشي جوج من الحاجه بحال غنديرو الصداق، لا غير وحده من الحاجه. شوف تبارك الله شحال عطات. وهاد الليمون مع الحامض والربيع اللي هو القزبر، بحق القزبر تنأكد عليها وتنعاود باش ماشي ديروا المعدنوس تقولوا لي ما عجباتكمش ولا شي حاجه. قزبر باردون. اذا دابا البنات اش غادي ندير من بعد ما خلطت الشلاضه ديالي، يعني كاع داك زانكريديون من غير العطريه، المكونات ديالها خلطتهم من غير العطريه. انا دابا غادي ندير لها مليحه، ها نتوما هكا. غادي ندير لها زويته بلديه هكا، وغندير لها واحد شويه البزار، يعني القوام ديال الشلاضه اللي معروف الشلاضه العاديه. ولكن اللي غادي نزيد ليها لان جات شويه ناشفه، ما بغيتش نزيد ندير لو كونسونطري د الليمون حيت هي خصها تجي شويه مرخيه، يعني بحال فيها العصير د الليمون حتى هو. غادي نزيد واحد نص ليمونه معصر، غادي نطلقها وغتجينا بحال شي صويبه بارده كتجي زوينه بزاف. دونك انا غادي نعصر الليمون ديالي هكا، صافي. وغادي نشوف واش كافي ولا نزيد النص الاخر. شتي شحال ولات كثيره، وهي خيزويه وحده، تفاحه وحده وخياره ما كاملاش وما كبيراش. اذا غادي نزيد واحد النص صغيور لانني خديت الكثير فيه هكا. صافي بارك عليها. وهنا وجدت الشلاضه ديالي هكا، خاص هادشي هكا، انا بغيت هادشي وصافي. وكنحركوها نحطوها في زليفات ولا طويسلات ولا اللي بغينا. يستحسن زليفات لان فيها لو ليكيد ديال الليمون
وهاد الشلاضه راه من زمان شكرت انايا وما غنوفيهاش حقها لانها زوينه بزاف بزاف منعشه لواحد الدرجه لا تتصور على بال. ما يمكنش شي حد يذوقها يقول لك ما عجبتنيش، ما يمكنش، يستحيل. بسم الله. واو واو. واخا نعيا ما نشرح لكم، المهم انا هكا نهضر كنشرح، ولكن بان ليا خاصكم تذوقوها باش تعرفوا علاش كنهضر. وشكرا. انا غادي ندريسيها في الزليفات ونوريكم كيفاش تجي في الزليفات وصافي. هاهما يا دريسيت دابا جوج زليفات ديالي، وحده ديالي وحده دراجلي. ايوا نتمنىكم تصوبوها وتردوا عليا الخبر. الا عجبكم الفيديو ديروا اللايك واشتراك الا كان اول مره كتزوروا القناه، راه فيها ما يتشاف وفيها ما يتفاد، يعني اذا دخلتوا ليها غادي تستافدوا كنظن بزاف، وبالاخص الا كنتم مبتدئات في الطبخ ولا في الطياب غادي تستافدوا بمعنى الكلمه، لانني انا كنشرح وكنقول كلشي ما تنخبي حتى حاجه. تنشكركم بزاف، تهلاو فراسكم ولا لي خطيكم عليا.